السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معي إخواني أخواتي في فيديو جديد. مرحبا بكم معي في مطبخ حسناء القوطة. اليوم غنشارك معكم هاد الصوبة اللي كتجي لذيذة ومغذية جديدة بزاف، وغنشارك معكم حتى هاد الديسير اولا سلطة دو فروي اللي ساهل باي فروي كنصيبوه به، زائد واحد الطويجين اللي بسيط وما كيتعطش في الطياب حتى هويا. هذا تقريبا هاد الغدا او العشاء، عشاء السرعه، يعني كل شيء سهل وكل شيء يمكن لك توجد في ساعه او لا ساعه الا ربع. بالنسبه لهاد الصوبه نبداو بها هي الاولى على بركه الله. هنا غناخذ الخضره، اي حاجه بغيتو منها، اي خضره، زائد القرعه حمراء اللي كتلاحظوا. هاد القرعه غادي نقطعها قدامكم، هي في الحقيقه الا شفتوا المنظر ديالها ابيض من برا، انما فاش غنفتحها ما شاء الله اللون ديالها سبحان الله جميل. غادي تشوفوا وغادي تلاحظوه معايا. فهاد النوع ديال القرعه هو في حقيقه صراحه الله قرعه ديال دكاله، فاللون ولا المذاق ما شاء الله عليه. فقطعت منه طرف نيت تبارك الله ما شاء الله. زدت على ديك الكميه ديال الخضره. غندير كل شيء غنغسلو بطبيعه الحال، وغادي نحيد ليه القشره ديال القرعه، وغادي نديرها في الكوكوت. غادي ندير كل شيء، ندير معاه كميه ديال الماء حتى كتعمر هاد الخضره، ونزيد معلقه ديال البزار ومعلقه ديال الملح. ما غندير معاه حتى شي حاجه اخرى غير هاد المكونات، الماء والملحه والبزار. كما قلت لكم نعمر عليها هكا حتى كتبان لكم عمرات الماء على الخضره، وغادي نديرها تسلق تقريبا ربع ساعه من ورا التصفار، غير كتصفر ربع ساعه وغادي نطفي عليه. من بعد غادي نحلو الكوكوط ونخليوها كتبرد باش ندوزو باش نطحنوها. هنايا راه كيما وريتكم، هنايا انا خدامه في الصوبه، وهنا كان نوجد معايا الخبز اللي لاحظتوه رانا دزت كنصوروا لكم. نبداو على الطويجين حتى هو اللي هو ساهل. هنايا حكيت جوج مطيشات اولا ثلاثه، درت شويه معدنوس وقزبور، شويه الثومه، غادي ندير الملحه، شويه التحميره، يمكن لكم ديروا البزار، وغادي نخليوه تيتشحر واحد شويه مع شويه زيت البلديه. كما قلت لكم هذا الطاجين راه ساهل وفي الدقيقه 90، يعني غير شويه غادي يطيب. هنا غادي نخليه يتشحر واحد شويه هاد المطيشه، غادي نزيد معاها شويه ديال مطيشه الحك، تقريبا معلقه ولا معلقه ونص على حسب الكميه اللي عندكم. دابا انا عندي طاجين غير صغير، درت معلقه، زدت واحد شويه. غادي نخليو كلشي يتشحر، غير غادي يتشحر مزيان كتحسوا به بدات كيطلق الماء. هنا كناخذ شويه الكفته، كندير فيها شويه ديال الملحه، البزار، التحميره، شويه القرفه وشويه ديال المروزيه. كنخلطهم مزيان ونخرج منهم كويرات صغار على هذا الشكل. كنديرها فوق لاصوص وكنحرك مره بهاد المعلقه ديال العود. كنغطيها ونخليها حتى كتطلق الماء ديالها، ما كنزيد الماء لا والو، كطيب في الماء وفي لاصوص ديال المطيشه ديالها. بالنسبه للكميه ديال الكفته تقريبا عندي 20 درهم ديال الكفته. هي بالنسبه لهاد الكفته كما قلت لكم الوقت راه ما كاينش بزاف، تقريبا غير ربع ساعه، مره كنحركوها هكا بالمعلقه كما قلت لكم، وراه دغيا كتوجد. هنا غادي نطفي عليه البوطه ونخليه حتى كنبغي نقدمو عاد ندير معاه البيض. هنايا الصوبه راه بردات، غندوز باش نطحنها. هنا درت تقريبا 4 كاس صغير ديال الزيت البلديه، تقريبا شي 3 المعالق كبار. غادي نطحنها مع هاد الزيت بالميكسور هكا حتى كطحن مزيان، وكنعاود نرجع نسخنها. ملي كنبغي نقدمها كنعاود نسخنها. هنا لاحظتوا اللون ديال الصوبه كي جا عاطي اللون ديال القرعه، لاني درت كميه كبيره ديال القرعه حمراء على غلبتها على الخضره الاخرى. فهاد القرعه حمراء عطاتني واحد اللون زوين، وجا فيها واحد اللوغو زوين، خصوصا انها حلوه ورطبه. فإلا ما كانش عندكم نوع زوين ديال القرعه يمكن لكم تعوضوه ببطاطا الحلوه، فهي تاهي كتعطي واحد المذاق زوين وكتزيد تخترها وكتعطيها واحد رطوبيه حتى هي زوينه. بالنسبه للطحين انا طحنتها بالزيت البلديه، ما زدت فيها لا فرماج لا والو، فهي كافيه هاد الزيت البلديه، صحيه، خصوصا انها ما كطيبش معاها حتى كنبغيو نطحنوها عاد كنديروا معاها. هنا غادي ندوزو لصلاة الفروي. غادي ناخذوا الفروي اللي عندنا او اللي متواجد.
بالنسبه ليا انايا عندي شويه ديال التفاح، شويه ديال البنان، شويه ديال البوعويد والرمان. غادي نقشرو نغسلو بطبيعه الحال ونقشروه ونقطعوه طريفات صغار. بالنسبه لهنايا التقطاع يمكن لكم ديروه في الهاشوار ونقطعوه ما يكونش رقيق بزاف، يعني كتسهل علينا القضيه. بغيتو تخدموها بيديكم بحال هكا تبقاو تقشروا غير بشويه، وغنشدو مع الخاطر وغادي نقطعوه كله بحال هكا بشويه بشويه، نقشروه وعاد نقطعوه. بالنسبه للفروي يمكن لكم اي حاجه تضيفوها، الا كان العنب تا هو يمكن لكم ديروه، اي حاجه اي حاجه يمكن لكم تمشي مع هذا الفروي. فهو شويه كيشد اليد كما قلت لكم هكا في التقطاع، انما ماشي مشكل ساهل. الا بغيتو ديروه في الهاشوار ممكن كما قلت لكم، راه كيسهل عليكم القضيه. غير هو ما ديروش معاه البنان باش ما يطلقش الماء وغادي يتعجل لكم. يعني ديروا غير مثلا هاد التفاح اللي تيكون قاصح، وهكا البعويد شويه. بالنسبه للرمان راه غادي يتفسخ عادي وغادي تقشروا ليه القشره غير بيديكم، ما يمكنش ديروه في الهاشوار. هنا كما لاحظتوا هنا كنقشر في التفاح حتى كنكمل كلشي الكميه. بالنسبه للتقطيع نقطعوا طريفات صغارين متساويين قد مثلا الحبه ديال الرمان، وغادي نخلط كلشي. هنا غادي نزيدو جوج دانونات وكاس تاع الحليب، يمكن لكم تزيدوا السكر اولا العسل. هنا انا خليته طبيعي ما زدت فيه لا سكر لا عسل. يمكن لكم تعوضوا الحليب ودانون بواحد الريب اللي هو زويون كيكون كيتباع حتى هو زوين، تعوضوا به هاد الحليب ودانون. المهم كيبقى لكم اختيار فاش تجمعوه. هنا غادي ندير له واحد بلاستيك غذائي وندخلو للثلاجه حتى نبغي نقدمه. هنا وجدته في هاد الكيسان وغادي ندوز معكم نكملوا الطاجين. هنا درت البيض مع هاد الكفته، يمكن لكم تقدموها غير لاصوص والكفته كتجي لذيذه حتى هي وبنينه. الا بغيتو تزيدوا البيض فهو كذلك، انما هاد الوجبه اولا هاد الطويجين كيجي ساهل وهو كيعتقني في الاوقات السريعه اولا الصعبه اللي في اخر دقيقه، يعني ما كاين ما يتوجد، فهذه اسهل وجبه فتجيني ساهله دغيا كتوجد. هنايا الصوبه راه زدت سخنتها كما قلت لكم ملي بغيت نقدمها. غادي نقدمها مع شويه ديال الفرماج محكوك كيزيدها لذه، وبنه فرماج احمر الا بغيتو كيجي زويون ولذيذ. هادو كاضافات واقتراحات كيلذوها كذلك كما قلت لكم. بالنسبه للطاجين كذلك غادي نزيد عليه شويه ديال المعدنوس من الفوق، يمكن لكم تزيدوا حتى الزيت البلديه حتى هي من الفوق. هاد الاضافات كيزيدوا لذه وبنه على هاد الشهيوات ديالنا. بالنسبه لسلطه الفروي كنقدموها كذلك مع الزبيب، كنضيفوا فيها شويه ديال الكركاع اولا اللوز، شويه طريفات ديال الشوكولا، اي حاجه بغينا نزينوها بها. فالمهم انها كنزيدوا شي حاجه قيمه غذائيه وكندخلوا فيها حويجات اللي كينفعونا وينفعوا وليداتنا. هادو وصفات كنتمنى من الله يعجبوكم اللي هما ساهلين وبساطين. بالنسبه لهاد الصوبه بالنسبه للقرعه اللي درت فيها جات زوينه كما قلت لكم. ان شاء الله القرعه غادي نخرج منها ان شاء الله، اولا غادي نصيب منها ان شاء الله القرعه المعسله في الفيديو القادم ان شاء الله. بالصحه والراحه والى فيديو قادم ان شاء الله.